One love, y'all, cause we're together. United. الوها نيو داي نيو فلوغ اور فيديو. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم كما كتشوفوا من ورايا الدار غادي ندير فاينالي ليفين روم تور ولا غرفه المعيشه، جوله في غرفه المعيشه. انا عارفه قداش كيطلبوا مني هادشي، دونك ان شاء الله غادي نبدا لكم هنايا. ونيكست تايم الا كنتو مور انتريستد ولا عجبكم سو جون دي فيديو بيرسونيلمون كيعجبوني بزاف وكنتفرج فيهم بزاف يوتيوب فريمون كيحمقوني وكناخذ بزاف ديال الانسبيريشن منهم وكناخذ دي زيدي كنعرف. المهم صراحه كيعجبني بزاف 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 بزاف، خصوصا الا ما كنتوش عارفين انني قريت لي زابو ديزاين وقريت الانتيريور ديزاين، دونك ملي كيعجبني هذا المجال بزاف، خصوصا الانتيريور ديزاين، خصوصا انني قريته كيحمقني لواحد البوغ ما كيتصورش. دونك فوالا غادي نديرو التور في الدار. اوكي سينون قبل ما نبدا بغيت نقول لكم واحد الحاجه اللي انا تعلمتها وقريناها فاش كنت كنقرا الانتيريور ديزاين والديزاين اون جينيرال، انه داركم خصها تكون ديما كتمثلكم. يعني الدار ديالك خصها تكون هو انت، فهمتوني كيفاش؟ تكون هي لا بيرسوناليتي ديالك. يعني فاش تشوف ديك الدار تقول اتس مي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه خصك دير واحد لو ستيل اللي غترتاح فيه انت ويعجبك. كاين اللي كيعجبو لي كولور، كاين اللي لا، انا بيرسونيلمون كنحماق على لي كولور. فديما خصها الدار ديالك ولبسك خصو ينعكس على لا بيرسوناليتي ديالك، فوالا على الشخصيه ديالك. ثالث حاجه هو اننا عمرنا ما نمشيو في اختيار الدار ديالنا، سواء الفراش ولا داكشي على حسب مثلا طوندونس، ولا على حسب مثلا راه خصني ندير هكا باسكو فلان دير هكذا، ولا خصني ندير هكا باسكو الناس اللي غادي يجيو عندي ولا الضيوف غتعجبهم هكا. نو، هذه ما كايناش. الدار ديالك خص تكون هي انت، تكون بذوقك انت، الحاجه اللي كتريحك انت، الحاجه اللي كتعجبك انت، ماشي حتى شي واحد اخر، حيت الدار انت اللي كتدوز فيها اكثر وقت ممكن. جو مو رابيل تري بيان انا واحد البروف ديالي وكنا وجبدنا هذا الكوتي ديال الديزاين اكسيتيرا، وكانت قالت لنا باللي اشنا هي اهم حاجه في الدار ديالنا. بدا كلشي كيقول صالون مغربي، صالون مغربي. قالت لنا شكون كيجلس هذا الصالون المغربي؟ سي فري، حنايا شكون كيجلس فيه من نهار الدار؟ نو، اي بلاصه واي كون في دارنا خصنا نجلسوا فيه حنايا ونستافدوا به حنايا قبل ما يستافدوا به الناس. اوف كورس حنا كنبغيو نعطيو قيمه للناس اللي كيجيو عندنا وكنرحبوا بهم وكنفرحوا بهم، مي قبل من هادشي خص يكون بذوقنا وكون حنا كنستغلوه. يعني ما يمكنش واحد البلاصه غادي نحبسوها علينا وتبقى غير لواحد الناس اللي كيجيو مره في شحال كيجلسوا معنا، شحال اون سيمين، 3 ايام، 4 ايام، شهر، شهرين، 3 شهور ماكسيموم. يعني نو، خص ديما داركم تكون منعكس على شخصيتكم وتكونوا نتوما كتستافدوا من كل بيت فيها وترتاحوا فيها. نو، انا غادي نوريكم غرفه المعيشه ديالنا اللي اغلبيه الوقت كنجلسوا فيها. وقبل ما نوريكم التور ديالها انا غادي نبغي نقول لكم انني هادشي اللي دايره ماشي هو الريزولتا فينال، فانا هادشي كلشي غنبدلو كله. انا هادشي درتو غير فاش يلا جيت هاد تحولت لهاد الدار، ودونك فوالا هادشي اللي كاين. وحتى لي فوتوي ماريوا اللي كنختارهم وما كنتش ساتيسفي عليهم، مي ماشي مشكل حيت عارفه ابخي غادي نبدل كلشي. دونك فوالا ليتس ستارت نوريكم تور ماي ليفينغ روم. ياي دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي الدخله ديال الباب. كاين الباب ها هو مع كتحلوه كتلقاو هاد لابارتي. الوغ هاد لابارتي معلقه فيها تصاور بدي ديفيرون كادر بلي كولور، حتى لي فوتو ديال لا فامي ديالي انا وماريوان، ديالي فاش كنت صغيره، بزاف ديال التصاور بلا سوفونير. سينون جوست ابري من بعد الباب وهاد لي فوتو كتلقاو هنايا هاد لوندروا هنايا فين كاينين لي بريز. وصراحه ما كيعجبونيش نهائيا وكنكرههم وكيبانوا. حاولت نغطيهم بهاد الكرسي وحاولت نجيب شي نحط واحد الكوفي بار هنا ولا شي حاجه، مي لو بروبليم كو هنايا ايبر صغير والباب دونك ما غاديش اللي غيخرج واللي غيدخل ما غاديش تكون اليز. دونك درت هذا بور لانستون نقدر نبدلو. وهذا الكرسي من المغرب مع هذا حاجه من اسدا مع واحد الكتاب ديال الفوتوغرافي فينتاج، وهنايا لاباراي ديال الوايفي، وهاد لابوف اللي شريتها من مراكش في لا جونتي عجبتني بزاف بزاف. داير كيعجبني لا جونتي والدوري. جوست ابخي من بعد الدخلانيت كنلقاو هاد الكليسه. دونك جوست ابخي هنايا كتلقاو هاد لو كوان ديال بزاف بزاف بزاف. علاش سو سيمبل شويه ان بو بري مينيماليست مع هاد لي شيز وهاد الوال بيبر وهاد لا طابل. وصوف كو انا ما يمكنش تخلي
ديالي. هنايا دايره هاد اللايت اللي فيه لوف اللي كيقدر يشعل فيه الضو كيتبدل. هاد لي شيز سوبر كونفورطابل مريح لواحد لو بو ما كيتصورش، كيعجبوني دايرين بحال الشكل ديال البيضه. ما عرفتش لا ماتير ديالهم هي بلاستيك مي كتشبه بحال القصب، بحال القصب. هنايا كاينه هاد لاطابل لابواط ديال كلينكس، خديتها من كردستان من واحد من البازار العادي ديالهم، هما كيسميوه بازار السوق عادي. وعندي هنايا هاد التبصيل الصغيور ديال فريدا، هادي ارتيست بانتر راه معروفه وكتعجبني بزاف بزاف، اللي كيرسموا غادي يعرفوها. ابار سا عندي هاد لي بوك، عندي هذا ذا وورد اوف ارت كوكو شانيل ديال كيفاش تصايبات البارفان ديال شانيل، وهذا ديال فوغ ديال واحد من لي فوتوغراف ديال فوغ وديال الفوتوغراف ديال الفاشن، زوين بزاف بزاف. فيه واحد من لي موديل اللي كنحماق عليهم اللي هي كارلا، وهذا فاس صغيور مع هادي ديال الورد فيك بيان سور. هاد لو كون كيعجبني بزاف بزاف وكيعجبوني هاد لي فوتو. خصني صراحه ندير لهم دي كادر يكونوا كيتشابهوا، مي بور لانستو هكا انا يمست فيهم. هادو هما لي كادر اللي دايرين. هادي لا فوتو ديال ماما مريمان او بابا كتعجبني الصراحه وانا اللي اختاريتها وعلقتها. هادي شميعه فيها ام مروان مروان. هادي لا فوتو ديال المارياج ديالنا انا ومروان تاع ميستر اند ميسز. وهادي لا فوتو ديال المارياج ديال ماما وبابا. وهاد الشميعه من عند واحد الماركه بريطانيه كيديروا الشميعات عرفتي غزالين صراحه زوينين، مي ماريمان كيكره الريحه ديالها ما عرفتش علاش. وكيديروا لك الشمعه ديال كل بلاد. هذه ديال ايطالي فيها بزاف ديال لي موتيف وداك الشيء ديال الايطالي فريمون زوينه. عندهم ديال لندن، عندهم باريس ستايل، عندهم كاع بزاف زعما ديال الكونتريز واللي معروفين. هكذا كتكون هي سي فري كو الريحه ديالها ماشي في شي ريحه غزاله، مي صراحه ارتستيك زعما. انا اي حاجه ارتستيك كتعجبني. شوفوا الا رديتوا البال لي ديتاي ففيها كاع دوك الحوايج باش معروفه ليطالي. شفتوا وهذه هي لو نون ديال لا مارك. ابخي واحد الشريجيم، هاد الشريجيم فريمون كيضوي. ما عرفتش علاش مريم ما كيعجبوش نحلو، انا كيعجبني نحلو، كيعطيني واحد الاضاءه اكثر بالدار. صراحه انا كل صباح كنحل الشريجيم كاملهم حتى كيطلع الظلام باش كنسدهم، كنحلهم ضروري باش تنفس الدار وميم طون كنحيد زعما كنحيد الغطاء ديالهم. فوالا هنايا دايره هاد اللايت اللي كيشعل بالليل، مره كنديرو باش يكون داك الجو الرومانتيك ولا كيكون حتى واحد الفايب زوين. وفي رمضان كنزيدوهم كثر، في رمضان كنزيدوهم وكنديروهم بارتو كيعطيو واحد الجماليه زوينه. اوبا هنايا كاينين الكشوبه ديالي مي بريفيري. كاين واحد ديال شانيل، كاين القران، كاين واحد الكورديه، المهم كاينين كتوبه وصافي. كاينين اخرين في البيبليوتيك. هذا اوسي هذا من باونلاند، وهذه من ايكيا كتعجبني بزاف بزاف، هذه زوينه. وحتى دو طون زون طون كنبدل ليها لي زوندروا ديالها. دونك هذا هو لو كوان زوين ديالي. ابخي كنلقاو هاد الفوتوي، صراحه انا ما كيعجبونيش هاد الفوتوي نهائيا، ولكن ان شاء الله غادي نبدلو بيان سور. نبغي نبدلو كلشي على فوا. كتشوفوا هاد الباب هنايا، هذا راه الباب كيخرج للجرده. ما كنحلوش الا في الصيف وفي الربيع. دابا راه اوريدي دخل هنا ربيع، مي باقي الجو ماشي 100% ربيعي باش كنديرو باربيكيو اكسيتيرا. شويه ديال الموسيقى باش تخرجينا للجرده. عادي سامبل حتى فوق منه فوتوي عادي. علاش ما كيعجبنيش؟ انا نقول لكم علاش ما كيعجبنيش. حيتاش لونو ماشي نوار، لونو ما بين الكغي والنوار. فاش عرفتي داك كيتبدل غير ملي كديرو هكا كيتبدل، كيكون جهه نوار جهه لا. جيم با الصراحه ما كيعجبنيش نهائيا. جو تروف با كو زوين. المهم وهاد المخدات هادو من ايكيا، وهذا من شيت. واش صراحه ما غاديش نقول لكم شي سميه، ما عرفتش منين كنت خديتهم. سيمبل ما كايناش حتى شي حاجه سبيشال. دو كوان اللي تا هو الصراحه واحد من البريفيري ديالي. علاش؟ حيتاش كولوري بزاف سومي كيمثلني بصراحه. هاد لي كادر كل واحد منين خديته، كل حاجه منين خديتها. هذا انا اللي رسمته حيتاش اللي ما كيعرفش انا كنرسم وقريت الفنون. يا الفوتي سي لو ميم فوتي كو هذا، سوف كو هذا ديال المخدات.
هذه خديتها من ايكيا. هذه والله ما عقلت، هذه انا اللي كنت درتها بيرسوناليزي بطبيعتها. هذه كادو لماريمان. هذه بيرسوناليزي فيها ام 3 ام، وهذه فيها جوج ديال الخواتم ديالي وديالو، وفيها الاغنيه المفضله عندنا اللي درنا في المارياج ديالنا واللي كنحماقوا عليها اللي سميتها All of Me. هاد الغطاء من هومبرغر عرفتي فريمون كيعجبني حيت رطيب ابيض وكنحماق على الابيض، ولكن ما كرهتش يكون عندي دي فوتوي في الابيض. ولكن لو بروبليم اللي كيكون عندكم الدراري الصغار نو ايفيتي حيت فريمون راه ما يمكنش تما مزيان كنغلبوا. حيت منه جوست ابخي واحد الطبيله هنايا صغيره اللي هي تابعه لهاد الطبيله نورمالمون اللي شريت، انا كنت تكونوا كتشوفوها. هنايا حاطه فيها هذا، ما عرفت صراحه فين كنت خديته، والطبيسل هذا ديال باوند. هادي فريمون غزاله، كنصحكم البنات اللي عايشين في بريطانيا شريوها من هومبرغر. فيها لودور ديال الفرامبواز، عرفتي ريحتها كتحمق، وعندهم بزاف ديال لي شوا. جينا كنلقاو هاد الفوتي، وهاد الفوتي هو الوحيد اللي كنجلس فيه انايا الصراحه. اغلبيه الوقت ديالي كنجلس هنايا. هادي ما عقلت صراحه فين خديتها، مي جو بونس هادو كاينين ايفريوير. خديت لها هاد اللون اللي شويه يكون ان بو بخي تابع لهاد اللون. هادي الا ما خفتش نكذب واقيلا خديتها في برايمارك، ماشي سيور مي جو بونس برايمارك. وهادي حتى هي ما عقلتش صراحه، مي فريمون زوينه رطبه وداكشي، وشويه كتعطي الغابيل معاه. وفوق منهم كاينين هاد لي تروك بحال هكذا، حاطاهم هاد لي زيتاجير، حاطه فيهم دي تروك اللي عاجبيني، ودايره فيهم اون ميم طون الغابيل ديال الغوز بيبي ولا بيبي روز اللي كاين هنايا كاع مسكينه. حتى هي هادي فين شريتها؟ عجبتني يا حبيبي. ودايره لا فوتو ديالي انا ومسكين واحد العيد ميلاد ديال بنات صاحبتي، شميعه واحد الكاد. هاد الفلامينغو ديال كاكتوس معاه خديته من واحد السوق كيكون في التاون ديال فين ساكنه انا كل خميس. شميعه ديال علاش الاناناس كو جادور، هادي راه شميعه ما كتبانش الشميعه مي فريمون كتحمق وريحتها زوينه وشكلها خزين، مع واحد كاكتوس اخرى وواحد هاد اللايت ديال علاش الاناناس. غادي تقولوا لي علاش اناناس حيتاش كيعجبني. حدا ما بين هاد لي دو فوتو كاين هاد لاهوت هنايا دايره هاد القفيس فيه شميعات لتحت ديال شميعات عاديين وشميعات ديال الضو مع الوريده. وهذا حتى هو اللي فيه واحد لاطوش ماروكين، مي صراحه هذا خديته هنايا. فانوس شرات لي اختي اسماء في رمضان اللي فات كادو. حاولوا تبادلوا لي كادو في رمضان، كيعجبني لو فيت اننا نتبادلوا لي كادو في رمضان. الشميعات هكذا هما فيك ماشي حقيقيين. وهاد المرايه اللي كنحماق عليها فينتيج، هاد المرايه شريتها قديمه واصلا قديمه وكتحمقني بزاف. انا فاش شفتها وعجبتني خديتها على اساس نحطها في الدريسين روم ديالي، ولكن ما عرفتش جربتها هنا وعجبتني بزاف، عجبتني وخليتها. انا من النوع اللي كيعجبني الحاجه اللي فينتيج واللي قديمه فريمون كنحماق عليها، وكيعجبوني لي ديتاي ديالها لو فيت انا قديمه ومقشره وداكشي عرفتي فريمون جادور كتحمقني. هاد الشميعات حطاهم هنا وهاد لوف دونك فوالا. هنايا سيمبل، ومره جو شونج، ولا مره كنبدل الديكور، كنحط حوايج هنا كنجيب حوايج هنا كنحط هنا باش نحسوا بداك الاختلاف ونرتاحوا كما قلت لكم حتى حنايا نفسيا. دونك فوالا واحد الحاجه اللي عزيزه عليا بزاف نجلس هكا باش تبان لكم، وعارفه انا ما جايش مع لا ديكور مي مخلياها. هو هذا كيعجبني وكيحمقني، وبابا اللي عطاه ليا كادو. ومن صغري كان عندنا في الدار باش كنت كنمشي مع البازار كنجبتو انا للدار، انا اللي اختاريت نجيبو. ونهار بغيت نجي نعيش هنايا عطاه ليا وعجبني بزاف الحال حيتاش كيعجبني وعندي معاه بزاف ديال السوفونير، وحطاه هنايا وعطاه ليا انا ماشي اسماء ماشي حتى شي واحد من خوتي. يلاه موتو بالسم. اخي كاين هذا لو كوان الصغير جدا اللي هذا كيعجب دا كان كيعجب ميزكين، كيعجبني انا كيعجب ماريوين. عرفتي هذا فريمون مريح وكيولي ناموسيه، كتقدروا تحولوا ناموسيه ديال واحد البيرسون فريمون ايبر مريح. والله الا عرفتي كونفورطابل ومصنوع من الخشب فريمون غزال جادور بزاف. هنايا دايره هاد الكرسي الصغير اللي مره كتجلسي عليه مزكين، مره كنحطوا عليه ليستوار ديالها، مره لابتوب، مره اي حاجه. مع هاد المخده اللي حتى هي من ايكيا،
وهاد الغطا ما عرفتش منين هو. كاينين بزاف ديال الحوايج صراحه اللي ما عقلاش عليهم منين اكسيتيرا. بحال الحوايج اللي خدا مروان ولا الحوايج اللي ربما انا خديتهم بصراحه كنسالو. مي فريمون هاد الكوان زوين. وجوست ابخي فوق من هاد الكرسي كاينه التلفازه ما عجبنيش نهائيا، وانا من الاول كنت معارضه مروان نحطها ولكن حطها بريتس اوكي ماشي مشكل، حيت ماشي هذا هو البيت الوحيد اللي عندنا هذا، وعندنا واحد الغرفه ديال الالعاب ديال مسكين فهذه كنجلسوا فيها حتى هي اغلبيه الوقت. دايما الناس اللي متبعينا في انستغرام راه كيشوفوها. فانا ليدي ديالي اننا نديرو تي في تما احسن باش تدوز مسكين وقت كثر حيتاش كتبغي تلعب تما. او بيان سور الارض تساوي الزربيه. هنايا عندي زربيه. هنايا من قبل كان عندي كله كاربيت، كله كاربيت هي الموكيت كله، وكان اللون ديالها بيج غادي الابيض، وحيتاش مع ميزكين امبوسيبل حيتها. واخا مروان كيقول لي لا ما يمكنش هذا، مي انا صراحه حيتها باسكو فريمون كتوسخ بزاف، وديما كنقيها وجبت للناس اللي خاصني نقيوها ما كيبان كتبان موسخه. انا ما كنعجبنيش هكذاك، ما كيعجبنيش، خص البلاصه تبقى نقيه افغي دير ماشي بروبر. دونك صافي جي ديسيدي انا نحيدها، خصوصا انه كاين العود ويا با ميو من العود خصكم يتهلاو فيه وتستعملوا لي برودوي اللي خاصين بالتنظيف ديالو. وهاد الطابي هي ستيل بربر، ستيل بربر. كنت شريتها في ما عرفتش واش نيوكاسل ولا مانشستر، كانت عجبتني بزاف سي فري كو ماشي كبيره، مي انا اكسبري ما بغيتهاش تكون كبيره، انا اكسبري باغا العود يبان كيما هو في الدار كامل يبان هكاك، انا عاجبني كيعجبني هذاك ستايل، فاكسبري اختاريت شي وحده اللي تكون صغيره اللي شاده غير هاد لو كوتي ديال لي فوتوي فقط. وهادي فيها لي موتيف ديال الشلوح بربر كتحمقني ماروكان، واخا شريتها هنا مي راه كاينين بزاف ديال لي ستيل هنايا ماروكان. اختاريت لها هاد الغوز حيتاش انا كنحمق على الغوز، حيتاش اللون ديالي المفضل هو الغوز. جوست ابخي هنايا كاينه هاد التقويصه اللي كنحماق عليها وكتفكرني بالمغرب، فريمون ايبر واسع كما شفتوا راه ليفين روم عندي تبارك الله كبير، حيتاش الناس اللي عايشين في بريطانيا غيعرفوا انهم بديروا هنا معاك كيكونوا كبار وصغار، مي الحمد لله انا لوكي، انا الدار ديالي كبيره وعندي كما قلت لكم هنايا كيطلع لنا هنايا نقولوا مغربي. انا بكل صراحه هذا طابل نخليها بوغ لانستون هنا، مي من هنا الفيوتشر باغا ندير هنا صالون مغربي، حيتاش فريمون هاد ضروري بعدا صالون مغربي اوبليجي، انا خصني نديرو كنحماق عليه بزاف غنديرو ضروري، مي خصو يكون هنايا. وداكشي اصلا علاش صبغنا هنايا في هذا البلو، على وديت بغيت ندير صالون مغربي يكون قديم، صالون مغربي قديم مع هاد لاطوش البلو اللي معروفه عندنا في الزليج المغربي، وبزاف ديال الحوايج عندنا في سوا في لي موتيف سوا بزاف ديال لي تروك في المساجد اكسيتيرا. هاد لا كولور راه قديمه وراه معروفه وراه فريمون كتعتبر من لي كولور تقليديين وداخله في الارشيتكت ديال بزاف ديال لي بي الصراحه. سينو هاد التقويصه عندي بالقبس كتعجبني بزاف فريمون، نقولوا صالون مغربي، ولكن انا هنايا عندي هادي داينين روم، غرفه الاكل كما كنسميوها، دايره فيها اون طابلي هنايا اللي كبيره، واللون ديالها هي بحال الرخام، بحال الرخام شويه بحال هذاك الوال بيبر اللي دايره في ديك الجلسه تما، غير هذاك وال بيبر حقيقيه بحال الرخام، مي هي في الاصل ديال العود وفيها لونها كحل خضر مغلوق وزرق، يعني ثلاثه ديال الالوان، ولكن لا شفتها من بغيت كتقولي كحله. الكراسه ديالها عاديين سيمبل وغزالين كيعجبوني الصراحه، واللي زوين فيها انها كتكبر اكثر من هكذا. صافي هي خليها هنا سيمبل، دايره مع هاد اللامب ديال اللي شريت من ايكيا جو بونس من ايكيا. صافي نورمالمون هنايا ما كانت شحال هادي دايره مرايه، فين كاين هادو مرايه دايره دابا راه من عيد الحب ما ساخياش بها، نخليها مع الاخ ما فيها بزاف ديال الحب. المهم خليتها دايره نورمالمون كانت مرايه هنايا، مي ديك المرايه حيدتها ودرتها في بيت الناس ديالي عجبتني كثر. هنايا جوست اكوتي كاين شريجيم، جوج شريجيمات وهاد الثالث حتى هو كيطلع على الجرده وزوين كيدخل الاضاءه للدار فريمون، ومع الصباح كل صباح كنجلسو نفطرو
سور هنايا دايره التصويره ديالي انا وماريوان اللي مصطوبه بالإليستراتور، واللي بيان سي غتكونوا اكيد شفتوها في كتشوفها هي اللوغو ديال لاشين ديالنا مكتوبه فيها مروان كنحماق على عليزاليا بزاف. This is the end of our video. J'espère أنها تكون عجبتكم بزاف. بصراحة أنا كيعجبني الجون ديال الفيديو. إن شاء الله إلا بغيتو more videos like that قولوها لي en commentaire باش نديرهم لكم ونعطيكم شوية من داكشي اللي قريت في الانتيريور ديزاين اوف ديزاين اون جينيرال. لكم ما تنساوش أن داركم خصها تكون هي شخصيتكم. شكرا بزاف إلا عجبكم هذا الفيديو. Thank you so much for watching. See you in another vlog or video. Yay!